وقيت الكوجينه. شقان الفاطر مازالوا شويه، اما لازمنا نطيبوا حويجه باش ناكلوها، لازمنا نتعشاو. انت قلت مغرومه بالتطيب، رجعت فيها الروح ريتوها خاطر وصلنا الكوجينه. انت قلت ملا كي تحب طيب، ما عندكش فكرة كي ترى الحاجات هذوما شنو باش نطيبوا؟ انا مش كل ديما راهو نطيب، اما توا باش نطيبوا مع بعضنا. نطيب جاتو انا ماما. احنا توا عندنا راهو باش نعملوا بعد ال sucré، اما باش نبداو بالمالح قبل. وديما يقولوا في رمضان خاطر نبداو نهار كامل ما كلينا حتى شيء، لازمنا نحلوا معدتنا بحاجة سخونة. على ذاك باش نعملوا un velouté. ال velouté شنو هو؟ برودو، اما باش نرحيوه باش يبدا بنين، باش نزيدوا بنوه بشوية crème fraîche باش هكاكا يبدا سخون نافع، خاطر الكل خضرة وبنين. OK باهي. دايوغ باش نقول حاجة بالحق pour l'anecdote. سالت امي الجمعة هذه برك خاطر عملت velouté بنين على الاخر، قلت لها كيفاش تعملوا خاطر عمري طيبته، عطاتني ال recette، donc باش نجربوها مع بعضنا. OK باهي. اول حاجة باش نطلع طنجرتي نحضرها هوني، وباش نعطيكم انتوما تبداو تقصوا السفناريا. هيا، وعندنا بطاطا، هذوما اللي لازمهم قصان. ابداو القصان على خاطر انا يا جماعة عملت عمله صغيرة. نقول لكم شنو العملة ولا ما تحبوش تعرفوا؟ تعرفوا اللي بعد الكوجينه شنو يصير ولا؟ في مالاكيتس كي توفى الحلقة شنو يصير؟ فما كادوات. تحبوا الكادوات انتوما ولا مش برشا؟ اي. اما انا عندي مشكلة صغيرة اللي انا نسيت ما كمانديت لكمش كادواتكم من عند توبتي. مثال شوي؟ مثال. ما يقلقكمش؟ لا. خاطركم محليكم وخاطركم هكا généreux، ما عندكم حتى مشكلة. الحاجة الطايره اللي توبتي نجم توا فيسع فيسع نكماندي sur leur، نجم ساعة sur انستغرام نسال شنو نجم نكماندي صغار. قد عمركم ذكروني؟ 8 سنين. 8 سنين وانت؟ 7 سنين. قصوا لي انتم شوية الطماطم والبطاطا. اسمع مش صغار كبار معناتها. مش طماطم، carottes. ماني دخلت بعضي ناسيه ال cadeau هكا مثلا، وبعده صوابعكم السكينة. OK ابداو قصوا لي كل الخضرة. انا باش نمشي donc توا على le site internet نتاع توبتي. Alors باش نمشي توا la page. باهي الحاجة الباهيه donc نمشي نحط www.toupty.net. تادا voilà هو هوني النجم. وشو يا طيارة فما. Donc je trouve un cadeau، je peux sélectionner donc العمر باش مغرومين و le budget. شنو الكادوات اللي يعجبوكم مثلا في اللعب وكل؟ انا كرهبه كبيرة. كرهبه كبيرة؟ كيفاش ندخلها انا كرهبه كبيرة هوني في ملاكيت؟ ما عندكش حاجة اصغر شوية؟ عندي فكرة، نجم نمشي en fait sur la page انستغرام ولا فيسبوك نتاعهم اللي هي donc magasin توبتي. هما comme ça يعاونوني magasin.toupty، نسالهم ويجاوبوني فيسع فيسع شنو نجم كماندي. Donc عندي deux enfants، عندي ياسين 7 سنين. Hop voilà يا جاوبوني. OK اول وحده نقصها. نمشي site voilà ajouter au panier ou ajouter au panier. Yes. Opération réussie. وين وصلتوا؟ شو محلاك في صفتهم؟ باهي مادام انت donc حطيت انتوما كملتوا قصيتوا نعاود سنة خاطر ثلاث كادوات نسيت ال recette. هاو شنو باش نعملوا؟ باش نعاود نذكر باش نعملوا un velouté نتاع خضرة، ال velouté هو برودو اما باش نرحيوه باش يبدا هكا كيما la crème نتاع légumes. عندنا في كل واحد الخضرة اللي عنده في الدار، احنا هوني عندنا بطاطا وسفناريا جزر، وعندي bien sûr بصل. تنجموا انتم تعملوا كلافس، تنجموا الخضرة اللي عندكم في الدار الكل تنجموا تحطوها وتعملوا le velouté اللي تحبوا عليه. Donc اول حاجة باش نعملها باش نخدم غازي، نشعل غازي. Hop باش نحط، باش ناخذ hop là، باش ناخذ الزبدة نتاع ديليس، باش نحط une noisette في الطنجره نتاعي. Voilà، ردوا بالكم على صوابعكم، بعد صوابعك من المسنسن. ياسين، رد بالك على صوابعك، ديما يدك بعيدة على الجزره. انا مستانسه، ديما نقص. ماني خاطر انت مستانسه، هو مازال، donc لازم نسانسوه حتى هو. انا مستانس كان بالجاتو. انا مستانس بالقصانه، ما نجرح صبعي. بسم الله على لا عاد ربي هوني. لا، نحط البصل نتاعي اللي مع الزبده. OK، نستنى الاولاد يكملوا. اسمع، على نقول لكم شنو باش نعمل، خاطر لازمنا quand même بقول في ال recette نتاعنا. احنا اخترنا باش نحطوا des lentilles، عدس. تعرفوا العدس؟ اي. العدس باهي للصحه. نحبوه برشا. تحبوه؟ Parfait. ديما ناكل. ويذوب يولي ويعطي مطعم بنين على الاخر في ال velouté. Donc نحطوه مع خضرتنا الكل. عملنا ال velouté، قصينا ال carotte وال pomme de terre والبصل. قصيت البطاطا وقصيت السفناريا. Voilà، ذكرنا شنو حطينا في الطنجره؟ انت قلنا. سفناريا. اي. Carotte. اغزرهم، احكي لهم اليوم هما عاد باش هكاك عاد زعما انت تو انت تعمل تقدم في ال recette، تغزر لجمهورك والصغار والكبار، خاطر برشا كبار يتفرجوا في مالا كيدز ويعاودوا في les recettes نتاعنا. Donc merci. قول لهم شنو باش نعملوا اليوم وشنو حطينا مكونات وكل شيء، الدنيا الكل. اليوم باش نعملوا velouté. هاي. حطينا فيه عدس، carotte، pomme de terre وماء وشوية ملح وزبدة. باهي، باش نخليها توا تطيب على روحها. الزبدة أنا كرني ثوبتها الحقيقة أكثر شوية، أمينة مزروبة نحب ناكل. بعد شي خاطر. هي قالت من أول حلقة اللي هي مغرومة بمالا كيدز على التطيب، وجات على التطيب وشلقت في الكوجينة اللي هي بالحق مغرومة، خاطر تقمر المكونات، عندها des recettes ماذا بها تحكي عليهم. باش ناخذوا la crème liquide نتاع ديليس، نعملوا هكا شوية في انا نعرفها الصغيرة ذيك اللي فما صغيرة فما كبيره. Justement احنا سير الايام ناخذوا صغيرة في رمضان، كم تبارك الله نطيبوا اكثر من العادة وكل، donc خذينا le format كبير. OK، مثلا ياسين attentif اما يقتل بالضحك، عنده كريستين يسرح، donc يقعد يغزر لي مثلا يحرك، لازمك ترى المنظر حاجة تقتل بالضحك، اما très attentifs tous les deux بالحق تبارك الله عليهم. What does your father do? He's a pilot. What does your mother do? She's an astronomer. What does your brother do? He's an office worker. What does an office worker do? I'm not sure. واو واو، هاك تعرف تقرا anglais، تعرف donc تقرا في المكتب anglais ولا انت juste خاطر تعرف le poème هذايا؟ نقرا anglais. Bravo، و l'accent تاعك محلاه en anglais. You have a great accent. ايش معناها؟ عندك accent باهي. ايوه، والشربة وقت تحضر زعما. فما شكون ورايا تحب تشوف؟ نبعدوا على الغاز شوية وعم نطلع. تادا، حضرت زعما؟ كيفاش نعرفوا حضرت ولا؟ نجيبوا فرشيطه نشوفوا الخضرة طابت. باهي، انت مادام تعرفها الفازة ابعد شوية على الغاز وشوف لنا ترى. Ouais، طابت، سوبر. باش نطفي الغاز نتاعنا. وشنو توا لازمنا نعملو؟ لازمنا شنو لازمنا نعملو؟ باش نحيو هذه. Voilà، تعرفوا هذه شنو تصلح؟ Hop، هذيك تبدا تخلط فيها. هذه تبدا تخلط فيها. باهي، 1 2 3. ان شاء الله عملت كارثة. Voilà، بالحق الريحة ياسر ياسر بنينة. ريحة تشهي. تشهي على الاخر. باهي، شنو باش نعملوا donc توا؟ ديما ناكل ال soupe هذايا. كيما في مالا كيدز؟ Hop là. باهي، خلينا نحطوا هذوما هكا. شنو باش نعملوا توا؟ لي ما نقولكمش عاد انتوما تقولوا لي. باش نصبوا ال crème fraîche liquide فوق. Alors باش نصبوا la crème liquide donc نتاع ديليس. Hop là. Voilà. باش نعملو vraiment هكا. يامي مريم. كبير. ماهيش بيضة en fait، شوف كي باش نخلطوها باش تولي plus onctueuse. احنا توا هكا كملنا la recette، حضرت. خلينا بعد نحطوها هكا bien dressée في صحنها، نزينوها بال dégustation بعد، اما ما نجموش نعملوا dégustation بلاش حاجة حلوه، donc توا باش نتعداو للحلو. اقعدوا معنا. خلينا زادا نحطها في صحفتها. Hop là. توا حان وقت la recette sucrée نتاع كوجينتنا في ملاكيدز اليوم. باهي، باش نعملوا recette je suis sûre ما تعرفوهاش نتوما، انا نموت عليها. D'ailleurs نحييو المغاربة والجزيرة اللي يتفرجوا فينا الكل، على خاطر انا نعرف الغرايف ونعرف البغرير، تعرفوهم ولا؟ لا. باهي، تو باش نعملوا مع بعضنا مالا بنان، يتاكلوا في الصباح، يتاكلوا في السحور، ونجموا يتاكلوا هكا بعد شقان الفطر، surtout باش نعملوهم، باش نزينوهم اليوم بالفاكهه وال confiture نتاع السيكام. D'ailleurs عندي une surprise تنقول لكم بعد شويه. Donc نبداو la recette، سهلة على الاخر. باهي، اول حاجة باش نعملوها نجيبو bol. نجيبو bol. شنو donc شنو باش نطيبوا احنا لتوا؟ غرايف. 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 باهي، عندنا الصحفه نتاعنا باش نحطوا فيها حاجتنا. اول حاجة باش ناخذوا السميد. سميد، فما فرينه، فما فرينه، فما فرينه وسميد. هي ال recette هذيا فيها الزوز. باش ناخذوا اول حاجة نبداو بها، هاي عندنا semoule fine، سميد رقيق نتاع L'Épi d'Or. باش ناخذوا في ال recette تاعنا حاجتنا بزوز مغارف نتاع سميد. OK، باش ناخذ السميد نتاعي. Voilà، قداش قلنا باش ناخذوا؟ زوز مغارف. زوز مغرفات. Voilà. بسم الله. Hop là، هذه واحدة وهذه اثنين. يزي، يكفي هذا السميد. باهي، ensuite مع سميد قالوا لنا المكونات نتاعنا نتاع الوصفة باش نحطوا فرينه. قداش حاجتنا فرينه؟ ثلاثة. حاجتنا باش ناخذوا صحفه، un bol de farine. Donc ناخذ la farine نتاعنا L'Épi d'Or bien évidemment، باش نعبي ال bol نتاعي، الصحيفة. Voilà، ركزوا خاطر بعد باش نعطيكم examen surprise على المكونات. تحب الامتحانات؟ انا. OK، باش نعبي le bol نتاعي هكا، زيدوها. هاي حط لنا ال bol مع السميد. Voilà، ترى خلط لنا ياسين، خلطهم لنا هذوما شوية، خلطهم. Voilà، دخلهم في بعضهم. باش نزيدوهم عندي حطيت هوني شكايره نتاع levure boulangère، هذيك الخميره نتاع الخبز، ها باش نحطوها. Voilà، وعندنا زاده شكايره levure chimique، الخميره هذيك chimique، حط لنا معاها. Voilà، وباش ناخذو باش نحطو مغيرفه سكر، حطينا مغرفه سكر. Donc هاكا حطينا زوز مغارف سميد، صحفه فرينه، حطينا levure chimique، levure boulangère، ومغرفه سكر. حطيت قديها à peu près معبيه ولا هكا؟ زيد كمالها كمالها هذيك. Voilà، حطها. باهي، parfait. المكونات نتاعنا الكل حطيناهم. شوية. هاهي هاهي. ماهيش عصيدة راهي. عصيدة. ماهيش عصيدة. ال sucré عملنا غرايف، حطينا زوز bols، deux bols سميد و deux bols، un bol de farine. توا خلطناهم هذوما مع بعضهم، باش نزيدوهم عندي باش نحط صحفه 3 bols ماء سخون. ما نصدقش، قبل les 3 bols نتاع الماء سخون معناتها ال recette اسهل منها مكتوبة ما فماش. هو قال لنا عندنا bol فرينه، صحفه فرينه حطيناها، وعندنا 3 صحافي ماء سخون، اما قال لي زوز صحافي سميد، انا حطيت زوز مغارف. Donc نصلحوا déjà الغلطة الاولى، فهمت؟ مش زوز مغارف سميد، انا حطيت زوز زوز صحافي. معناتها سهلة، معناتها كيما gâteau ال yaourt الكل بياغورت، هذا الكل بصحفه. فهمت؟ donc ها باش نزيد هذه الصحفه الاولى. هاي خلطنا يا سينما، وهذيا الصحفه الثانية. voilà، نفهم توا علاش 3 bols نتاع ماء. باهي، الماء نتاعنا اهو، نعمل هكا، hop là، تحط الماء. voilà، خلط لا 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 لا، بيجي برودو. اش قالكم في الاغنية؟ حرك هكا، حرك هكا. جديده، اغنية من تاليفي وتلحيني. voilà الثانية. هو توا en principe الخليط نتاعنا قعد نصيف ساعة ارتاح. شوفوا كيفاش la texture نتاعو. شبيك ياسين؟ ياسين قول لي راه ما تحشمش مني. شو توا حطينا المقله نتاعنا تدفى، باش ناخذ une noisette نتاع زبدة ندورها في المقله نتاعي باش الغرايف كي نحطوهم justement بال louche ما يشدوش، ونبداو عملية الطبخ. باهي، ها باش نحط une petite noisette زبدة نتاع ديليس هكا هكا. بدات المقله تسخن déjà. ريت كيفاش معجنتها؟ c'est bon؟ voilà، خلينا نزيدوها شوية، نكبروا كرشنا شوية، جيعانين رمضان وكل، خلينا نتشهاو. voilà، نحاولوا نعملوا دائرة كبيرة ونستناوها تا ياسر يشهي le mélange. كاينها كي l'éponge ولا كيفاه كاينها. donc انت تحب تستنى ولا تفد فيسع؟ نستنى بحق، خاطر باش نقعدوا تحب لنا مثلا نهارين ثلاثة حتى تي. عندكم ما تعملوا؟ ومحليهم العباد يتفرجوا في مالاكيدز ويعملوا les recettes نتاع مالاكيدز ويبعثوا لي تصاورهم. بالحق ياسر نشيخ، خاطر en plus apparemment تعملوا فيهم بنان. لا نعرف خاطر تتبعوا كيف كيف، لا نعرف تعرفوا تطيبوا، لا نعرف انا ياسر انا واصدقائي نعرفوا نطيبوا وانتم تعرفوا تعندونا بالكدا. je ne sais pas، mais merci beaucoup. هاي اسمع، مادام انا قاعدة نعمل تحبش نربحوا وقت، نعطيكم تبداو تزينوا. OK، شنو باش نعملوا؟ عندكم كل واحد ياخذ ça va، ماهيش سخونة برشا. hop là، هاي ليك ماهيش سخونة برشا. voilà، باهي الفكرة عندنا توا هكا au fur et à mesure نتاع au moins نزينوا زوز كعبات le temps يحضروا الاخرين. هي انت ماكش تاكلها شايحه، عندنا فاكهة هاي، وعندنا باهي عندنا هذايا معجون سيكام بالكرموس. نعرفوا la recette. donc ساعة déjà j'aimerais féliciter سيكام على خاطر élu produit de l'année 2021. وسيكام عنده la recette نتاع الكرموس نتاعو la classique نعرفوها، اما عندي هذايا معجون معروف mondialement. كيفاش؟ على خاطر هذا معجون تين جبه، جبه اللي هي موجودة في ولاية باجه، والكرموس نتاعها معروف خاطر بنين على الاخر. donc on va tester في معجون توا، معجون زمني بالكرموس نتاع جبه. alors سهل باش يتحل تعمل سهل، تراه وريني حل، هي سهلة على الاخر. وريني، اما لازمني سكينة. من غير سكينة شو تعمل؟ هكا تيك، وبعد هكا 1 2 ولا. نستنى الاولاد donc يكملوا يزينوا الغرايف نتاعهم ونتعداو للصالون باش نذوقوا ال velouté ونذوقوا الغرايف ونحكيو شوية، فما كادوات en plus. à tout de suite، يلا. وخاطر عجبتوني وعملنا جو مع بعضنا، لازم نفرح بكم شويه. ولذا عندي كادوات. تحبوا الكادوات ولا ما كومش ياسر مغرومين؟ نحبوا. اها، نعطيكم انا شوية كادوات. OK، alors عندي اول cadeau يجينا من عند Jasmin Création de bijoux qui nous régale à chaque fois. عندي un petit sac ليك انت وعندي un petit sac ليك انت. Merci. Merci Jasmin Création de bijoux. حلو، شوفوا، قولوا لي donc ce que vous en pensez. Ah, alors انت عندك porte-clés احمر، انت لونك المفضل الاحمر. أي. يا porte-clés احمر، هو يموت على الاحمر، شو لونه المفضل. ان شاء الله العاقبة للمفتاح. عندك مفتاح بيتك، مفتاح الدار، مفتاح كرهبتك؟ ما عندكش مفاتيح؟ ما عنديش. مفتاح وين تخبي ال Play؟ ما عنديش. ما يصيرش تخبيه حتى لين يجي المفتاح. وانتي oh، un bracelet محلاه في نواره كيما النواره اللي عملناها في ال bricolage هكا. شلقت بيك مغرومه بالنوار، اجا نسكر لك le bracelet. مغرومه ب les accessoires، coquetterie، بنات عاد جو. باهي، نتعداو ال cadeau اللي بعد. كيف المطالعه، ذكر حكينا على يمامه اللي نشر الكتاب يمام ها. Cars. مغروم ب Cars، حتى هي هكا كاتبه ياسين. شو عندك؟ puzzle Cars. OK، فما بازل وفما حل عملت لها، خاطر فما plein de cadeaux وانت باش تعمل عليهم جو و les parents زاده باش يعملوا جو. انيسيتيتك كيفاش انيسيتيات نتاعك باش يعملوا عليهم جو، خاطر فما قصص، فما des livres d'activités تعمل بهم des exercices، تحضر بهم امتحانات وكل. نحن نعاونك من هون. شو هو سهل راهو، اما انا نحب نحل كادوات، donc voilà، كملت هاكا ياسين وآية. حبيبي. تحب تحل تشوف فيه ولا تحب بعد؟ بعد. هاكا انت قلتي باش تعاد تحضر الشفاهي. شو اسمع، باش نحلك، باش نوريك حاجة خاطر باش تعملوا عليها جو. انت اللي مغرومه بالقرايه. انا مغرومه بالقرايه. انت معناها زوز. لا، ما هي ما قبيلة قالت لنا نستناو في الغرايف باش يحضروا، قالت لي ما نجمش نبدا خاطر لازم نحضر الشفاهي. النص نتاع سنة سادسه. Exactement. شو عندك؟ شو؟ انا النص نتاع هذا نعرفه، هذا جسر النجاح سنة سادسة. Exact. السنة عندي منه جسر النجاح هذا حتى. إذا عندك منه؟ ايه عندي منه. نشوف كيفاش نبدلوه لك باش تبدا عندك حاجة أخرى. عندنا donc هذا تحضر به امتحاناتك، donc c'est un livre d'activités. هذايا قصة، عندك هذايا carnet تكتب فيه حاجات، تنجم تكتب لي جواب كي تحب مرة كان توحشتني ولا حاجة. هذوما كيما les marque-pages اللي ريناهم قبليك في المطالعة. هذايا un livre de coloriage. ليش من coloriage تي كبيرة تضحك عليا. مش هذا نتاع قصة. وهكا اجندا 1. مش هذا نتاع القصة. هذا ال marque-page نحطوه في القصة وماسترا gradué. Voilà كي marque-page gradué. نزيدكم شوية كادوات. يلا، فما مابات يبعث لكم زيادة des cadeaux، des cadeaux، des cadeaux. استنى استنى نعاونك شوية. Voilà. وين باش نحطهم هذا؟ شنو؟ وين باش نحطهم هذا؟ انا هوني شنو نعمل؟ ماني نعاونك نحط الفون. Voilà، هذوكم دبشك. مامي. Alors شيخات. اوه شيخ، اوه اوه على الجو. هكا de la fourniture، وعندك gouache، وعندك bavette، وعندك bracelet، وعندك taille-crayon، وعندك واو des feutres fluo. اوه على الجو، قاعدين نحب fournitures scolaires. انت ذاك فيك لوجك على المسرح اللي تعمل des formes، يا خالك هذه المسرح فيها des formes ما خديتهاش انا عندي. ها كيفاش عرفتوا لي الوانهم المفضلة؟ لا برافو علينا. باهي، نزيدكم، خلينا نزيدكم شوية كادوات. فما عطاني بالون. نتفاهم عندها الاحمر وعلى الصادق. فما y a du rouge، y a du rouge هوني. شو هذا؟ Moulin d'Or بعثت لكم زيادة des cadeaux. برشا كادوات. شيخات، نعاونك. عندك. شو نوريكش عندك؟ عندك واو. هاو تنجم tote bag هذا تحط فيه كادواتك هكا باش ما تقعدش هكا tote bag. عندك كراسة. يا ها قلت لك عندك غوج، هكا عندك un sac isotherme احمر. هذا اللي كليناه الكيكه قبل. عجبك؟ خلينا نزيدك منه خاطر Moulin d'Or بعثولك منه. Hop. Voilà عندنا coloriage. حتى انا عندي coloriage. باهي شوفوا بعثت لكم ال goûter Moulin d'Or زاده باش تحطوا في ال panier isotherme نتاعكم ولا tote bag. عندي شنو هي هذه؟ هذيك magnet على فريجيدير وتتحول هاكا فريجيدير ولا بلاصة فيها مغناطيس تنجم تحطها فيها. شكون يحب Adoro classique وشكون يحب ال Choco Choc؟ ال Choco Choc. Choco Choc. باهي عندي فكرة، نجموا نحطوهم زوز هوني وتقسموهم مع بعضكم. نحطوها فيها هكا هكا. OK. يا شنو؟ فما شكون جاي ما نعرفش كان. اهلا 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 اهلا. تعرفوا شكون الاولاد هذا ولا؟ لا. شو شكون؟ وانا ما عنديش cadeau. لا. تذكروا قبيكه وقت نسيت كادواتكم؟ ايه. ايش عملت انا وقتها؟ مشيت commande. عملت donc la commande من هوني، les cadeaux جاو هوني، donc merci beaucoup. تنجموا تلقاهم bien sûr في حوانتهم donc اللي في سكره وفي صفاقس، وكذلك كما انا عملت تنجموا donc vous allez sur leur site internet www.toupti.net, vous commandez votre cadeau ولا vos cadeaux ويوصلكم حتى الباب لداركم à partir d'un certain montant. Sinon تنجموا كان عندكم تساؤلات على les marques اللي عندهم، ils ont des marques بالحق magnifiques، تنجموا vous les contactez sur leur page Instagram, magasin tout petit, ou sur leur page Facebook aussi. ويجاوبوكم, ils sont juste بالحق مش au service du client بركة. Donc un gros coucou اللي يخدموا في tout petit الكل خاطر ياسر محلاهم قداش هكا ياسر généreux et accueillants. باهي عندي un sac اللي كنت و un sac اللي كنت. يلا نتحلوا في الدار على خاطر شنو؟ على خاطر شو كيفاش مع لا نجموا يتحلوا هوني سامحني. انا ما نحب معناها عديت لك ماندا واستنيت الكل نحب نشوف شنو جاي. زعما شنو؟ هيا حل cadeau ايه. مش عارفه pas. En plus نعرف اللي عيد ميلادك شهرين. واو دي زعما نجم هذوك. انت يعجبوك؟ ليه؟ ما نحبش حاجات نتاع ولاد. ماهوش نتاع ولاد، ما فماش راهو des jouets نتاع ولاد و des jouets نتاع بنات، c'est un jouet donc نلعبوا بيهم الكل مع بعضنا. يا نحبهم. واو هاكا يعرفوا يختاروا لك خاطر يعرفوك، يعرفوا عمرك ويعرفوا ستيلك وجوك. Parfait. ان شاء الله مبروك. فرحانة؟ ايه. ياسين مادام كنتي ça y est كملت حليت cadeau ك donc merci beaucoup. قداش هاي ال cadeau donc شنو هذا؟ Let's battle duel pack و blade craze blade. واو اسمع شو المو مزروب في الحالين شو خليل وشطار هكا قعدك شطار تنجم تحلو في الدار pour l'effet surprise. باهي وانتي؟ اوه crystal jewelry Disney princess. شيخنا ماك ال bracelet نسيتها في الكوجينه خليه لنا وشيخ عامل bracelet ك وحدك اش قولك؟ باهي ان شاء الله مبروك عليكم. ياسين وايه بالحق عملت كيف معاكم. اما كم توا باش نقول لكم bye bye. قبل bye bye ياسين على شكون تحب تسلم؟ شنو تحب تقول؟ عندك كاميرا قول فيها الدنيا الكل. Vas-y. نحب نسلم على عائلتي و plus على بابي نتاعي الله يرحمه. اي وينعمو. على مامي نتاعي وعلى امي وعلى ابويا وعلى عائلتي الكل. الكل يسلم عليهم واحد واحد واحد. ربي يفضلك ليهم ويفضلهم ليك. وانتي ايه؟ أنا نسلم على ماما وبابا وخوالي ومامي وصحابي في المكتب. الكل. الكل. عملتوا جو؟ صاحبتي زينب وإمي. إمنة اسمها صاحبتك؟ نسلموا على زينب. وأصحابي الكل. Donc نسلموا على زينب وإمنة وصحاب ياسين الكل وعلى les parents و les familles والخوال العمومات الماماتات واللي ما عادش معنا ربي يرحمهم وينعمهم. انتم الكل ان شاء الله تكونوا استمتعتوا في حلقة اليوم في مالا Kids. ان شاء الله رمضانكم مبروك، كلوا بالكدا، ردوا بالكم على رواحكم. نتقابلوا ان شاء الله الجمعة الجاية نهار الاحد فرد وقت على قناة الحوار التونسي. من هوني غادي ردوا بالكم على رواحكم. ناكلوا ولا نلعبوا؟ نلعبوا. ما تنساش نحلوا ال jouet نتاعكم هوني. لا لا خلينا ناكلوا comme ça، نمشي نجيب غرف ناكلوا شوية velouté. شنو هو هذا؟ عصفور يتحط لهنا. لشكون هذا العصفور اللي يتحط لهنا؟ اللي كانت. لا انت جبتولي لينا؟ ايه. J'adore. شكون عملوا هذا مازينو؟ شكون عملوا؟ C'est une création artisanale هذه، ظاهره خدمة واحدة يدي. تكون مني. يا merci beaucoup، merci. اللي بعثوا لي هي ظاهر ماما جبتهولي خاطر عملته اللي تكون منك لينا. هي اللي ديما تخيط وكل. محلاه، j'adore. نوعدكم المرة الجاية نلبسوا في ملكي. تنجم تعمل لك حاجات لهنا في الروبة. OK، مالا العصفور تنخمم له فين باش نحطوا الحلقة الجاية نتاع ملاكيت. من هوني لغادي ردوا بالكم على رواحكم، شهية طيبة و bye bye. نسلموا عليهم، bye. هيا ناكلوا، هيا ناكلوا. محلي العصفور عجبني، وانتي merci beaucoup على هذا. Le casting يصير على la page Facebook نتاع ملاكيدز اللي à la fin زاد، وفما une seule page، donc كل عبد يحب ياخذ يقول لكم تقبلتوا كل ام لازم تخلصوا فلوس، راهو هذيك la page غالطه. Donc ركزوا معايا، فما une seule page، وماذا بينا les parents هما اللي يبعثوا ال casting، وراهو معناتها قد ما تبعث بكري قد ما عندك des chances باش يجاوبوك قبل، خاطر فما برشا عباد بعثت ال casting donc.